بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا أعزائي المشاهدين بكم في حلقة جديدة من حلقات برنامج مع محمد نور. إن شاء الله النهاردة بإذن الله نسرد على حضراتكم الحلقة السادسة من رواية فيلا العجمي، عشان نشوف الأحداث وصلت لفين وإيه الأخبار الجديدة وإيه الأحداث المتوقعة ومدى سخونية الأحداث. يلا بينا إن شاء الله نتفرج مع بعض ونسمع عن الأحداث الجديدة في الحلقة السادسة. الحلقة النهاردة بعنوان مريانا وحدها. دخلت مريانا غرفتها وأغلقت عليها بابها بعد طعام العشاء، وجلست على سريرها في ضوء خافت وهي تستمع إلى بعض المقطوعات من الموسيقى الرومانسية الكلاسيكية، وأخذت تفكر في ذلك الشخص الذي تقابلت معه في صدفة غير متوقعة، وظلت تسأل نفسها: ترى من يكون هذا الشخص؟ ترى ما اسمه؟ هل هو متزوج؟ لا أعتقد ذلك، فما زال سنه صغيرا على الزواج. هكذا كانت تحدث نفسها. وما سر تلك النظرة الساحرة التي رمقني بها؟ هل لاحظ إعجابي به؟ هل شعر بهذه الأحاسيس التي شعرت بها؟ قالت لنفسها: بالتأكيد، وإلا فما سبب نظراته الساحرة تلك التي رأيتها في عينيه؟ وسألت نفسها مجددا: كيف أراه مرة أخرى؟ هل أحببته إلى هذه الدرجة أم هي مجرد لحظة إعجاب عابرة؟ إنني لم أحبه من قبل، ولم أشعر بمثل هذا الإحساس. لم أشعر بمثل هذا الإحساس الذي يغمرني، ولم أشعر بمثل هذه السعادة التي شعرت بها منذ أن رأيته. ترى من أنت يا من سحرتني هكذا؟ ولماذا تركتني حائرة هكذا؟ هكذا ظلت ماريانا تسأل نفسها بدون أن تجد إجابة شافية لأي من تلك الأسئلة، وإن تملكها الاستغراب من هذه الصدفة العجيبة الجميلة التي جمعت بينها وبين من أحبته، وإن كانت تشعر بالألم. فها هو أول شخص يدق قلبها قد تبخر أمامها كأنه دخان أو طيف عابر، وقالت لنفسها: يا حظ التعس، كيف أراه مرة أخرى؟ وفي هذه اللحظة صدمها عقلها بجوابه الأجوف الخالي من أي مشاعر، وهو يقول لها: ما هذا يا مريانا؟ أتحبين شخصا لا تعرفين من هو؟ وهل بادلك أيضا حبا بحب مثلك؟ هل شعر بك مثلما شعرت أنت به؟ وكيف تحبين شخصا من نظرة واحدة؟ وكيف تحبينه وأنت لا تعلمين أين هو؟ وهل ستراه عيناك مرة أخرى أم لا؟ ماذا حدث لك أنت أيتها العاقلة المتزنة؟ وكانت المفاجأة لعقلها أن قلبها لا يلقي بالا لكل هذا، بل وضرب به عرض الحائط، وكأن قلبها لم يستمع لهذا الحوار، بل وأكد لها أنها ستراه مرة أخرى. وظل يردد بين أضلاعها مقولة واحدة: إنني أحببته. تماما مثلما كان حال أحمد، كان هو أيضا لا يعطي بالا لصوت العقل. هكذا هو الحب، لا صوت فيه يعلو على صوت القلب. حتى الصباح ظل أحمد يتردد كثيرا على المحل الذي قابل فيه حبيبة قلبه، التي لا يعرف حتى ما اسمها، ولكن دون جدوى. كان يمني نفسه أن يراها ويكلمها، وقد أقسم لو قابلها أنه لن يتركها حتى يتحدث معها ويصرح لها عن إعجابه بها وحبه الجارف لها.
مكث أحمد على هذه الحالة بعض الوقت حتى تملكه اليأس أن يرى حبيبته مرة أخرى، فلم يعد يذهب إلى ذلك المحل ثانية، فما كان يتمناه لم يحدث. ومع اقتراب امتحانات نهاية العام بدأ في السهر للمذاكرة حتى الصباح مع زميل دراسته وجاره جاسر، وإن كان عقله وقلبه بين الحين والآخر يسبحان في خياله مع من أحبها، ولكنه كان رجلا يتحمل مسؤولياته، فقد كان يعلم أن حصوله على درجة البكالوريوس هو بداية الطريق لمستقبله، لذلك كان يرهق نفسه كثيرا في المذاكرة، وإن كان في أوقات الراحة يبوح بمشاعره التي تراوده تجاه حبيبته لجاسر، تلك الإنسان التي لم يستطع أن ينساها يوما واحدا، فلم تغب صورتها عن عينيه لحظة، بل كان يشعر أن حبه لها يزداد يوما بعد يوم، وأنه سيراها يوما ما، ولكن جاسر كان غير مقتنع بمثل هذا الحب، وحاول أن يثني أحمد عنه كثيرا لكن دون جدوى، فقد كان أحمد يعلم أن جاسر لا وجود للرومانسية في قلبه، وبالرغم من أن حياته تمتلئ بالرعونة واللامبالاة والمغامرات النسائية، فقد كان يجيد التلاعب بالمرأة ومشاعرها، وكان هذا يسبب بينه وبين أحمد الكثير والكثير من المشاحنات التي قد تصل في بعض الأحيان إلى حد الخصام، فطبيعته الأخلاقية والرومانسية كانت ترفض الاستهانة والتلاعب بمشاعر الآخرين، وهذا ما كان مبعث الخلاف الدائم بينهما. فجاسر كانت مشاعره جامدة، وكان يحكم على الأمور بعقلية مادية فقط، كان كأنه لا يمتلك قلبا، أو أن قلبه قد قد من حجر صوان. لهذا لم يكن أحمد يصغي لما يقول له جاسر، ولا يشغل باله بما يبديه من آراء. وبالفعل بدأت الامتحانات وانشغل أحمد تماما، فكان هدفه أن يحصل على درجة البكالوريوس بتقدير كبير. ومع انتهاء الامتحانات في آخر يوم تقابل مع جاسر واطمأن على صديقه الذي قال له إن إجابته كانت ممتازة، وضحك الاثنان فرحا لتوفيقهما في هذا الامتحان، وقد اتفقا أن يتقابلا في المساء ليروحا قليلا عن أنفسهما قليلا بعد عناء الامتحانات ومشقتها. وبالفعل تقابلا في المساء، وتحدث أحمد مع جاسر وقال له: لقد ذهبت إلى المحل اليوم إلى المحل الذي تقابلت فيه مع تلك الإنسانة التي أحببتها أكثر من مرة، ولكن دون جدوى، قل لي ماذا أفعل؟ صمت جاسر وقال له: إنني أشعر أنك بحاجة إلى أن تريح أعصابك قليلا، واستطرد قائلا: إننا سنذهب أنا والعائلة للعجم بالإسكندرية لبضعة أيام، فما رأيك أن تأتي معنا لتريح أعصابك قليلا وترتاح من عناء الامتحانات، ونفكر بهدوء وروية أكثر، عسى أن نجد حلا لهذا الموضوع. استحسن أحمد الفكرة، فهو كان يحتاج لرحلة مثل هذه، وقال له: متى ستسافر؟ فقال له جاسر: يوم الخميس القادم. فرد أحمد قائلا: سوف آتي معك بإذن الله، فإني في أمس الحاجة لرحلة مثل هذه، ويا لها من رحلة. إلى هنا تنتهي حلقتنا اليوم من حلقات برنامج مع محمد نور، وإن شاء الله نواصل غدا الحلقة 7 من حلقات رواية فيلا العجمي. أترككم في رعاية الله وأمنه وسلامته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.